Énergie. Tous les matins de 7h à midi, من 7 ل 12. c'est le Morning Energy avec Hotman. Yes les amis, nous sommes en direct via l'application Énergie Maroc. On est معكم مباشرة jusqu'à midi من 7 حتى 12 du lundi au vendredi via l'application Énergie Maroc. شكرا لكم بزاف على قبل كاع لي ميساج اللي كتصيفطوا لينا كنقراوهم كاملين ميساج كومونتير بكومونتير حتى ريم كتقرا لي كومونتير اونو لا لا كذابه جامي قرات شي كومونتير وانا فيما نقول شي حاجه نقول لك كذابه جامي تنقول لها ريم واش قريتي لي كومونتير كتقول لي قريتهم كنمشي نطلع على التليفون كنلقى كاع كتشاطي مع بلا ما نسمي هذا الصباح هذا كيف ما كتعرفوا صافي شحال دابا صافي اون سيمين وحنا تنقولوا اشاك فوا يكون معنا في ليميسيون اي فوز ايتي تري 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 نومبرو انكم تقولوا لنا بغينا في ليميسيون عزيز علينا اي خاصكم تعرفوا بان سي سون بروميير باساج راديو ماشي باساج راديو ولكن مباشره باش انكم كلكم تهضروا معاه 05 22 88 90 90 جو فو دوموند دابلودير بيان كوم il faut les amis سيمو بن بشير شكرا على هذا الاستقبال. Comment ça va? الصباح ما جو با ماتينال. Exactement. La plupart des gens qui me suivent تعرفوني ما جو با ماتينال. سي سا كنت هضرت مع سيمو بن بشير قلت له بون غتجي ليميسيون قال لي مرحبا قال لي معاياش لا قلت له لا سي ليميسيون ماتينال قال لي بلاتي معاياش قلت له 11h قال لي اوكي بون 11h صافا دابا نشوف كيفاش ندير كيفاش ندير نفيق عندي الفيق صعيب معايش كتفيق انت دابيتود 11 ونص 12 هادشي حتى في aux États-Unis فيما مشيتي طوكيو الدوحه دبي ديما ميدي امبوسيبل حتى 11 ونص 12 تخيلوا معايا دابا سيمو بن بشير دير شي ايميسيون في الراديو مع 5 ديال الصباح امبوسيبل لا نقدر نكون خرج من لابواط ومشيت لها ديريكتومون هذه جو بو لا فرانشمون اسكو تقدر تجيك اون بروبوزيسيون هذا في ميريكان une radio معروفه في ميريكان تقول لك سيمو بن بشير اون تو فو بور ان مورنينغ دير ليميسيون ماتينال شي كاشي مزيان يكون فهمتيني الا كان مليون دولار واينا ديرها تفيق مع 5 الصباح يقول لك تسمى ماني توكس ملي تجي الماني كلشي يتبدل فهمتيني الفيق انا نبقى نعس بالنهار ونفيق بالليل اي سيمو بن بشير ديما الشياكه ديما شيك افيك لا فيست فيها دي فلور سي صا ياك لا يخطيك لا و تو سي هذه ديال لي فيست تو سا سي ان بروبليم باسكو اللي تندوز بها ما تندوزش بها مره اخرى سي صا اي غادي نهضروا تموت دونك هذه سي سو بروغرام اجوردي مورنين دابا صيفطكم لا فاكتور من بعد اوكي يمكن لك تصيفط علينا جو سي با انا جو بورت دو اس سي با الميم زعما جو سوي اس ام سا ديبون ايوا صافي دونك خوك حبيبك فهمتيني الراق دوز دير بون لي زامي سيمو بن بشير تزاديتي فاس ابري على لاج دو 3 موا مشيتي اون فامي بون ليتالي قريتي في ليكول ايطاليان ابري على لاج دو 11 ans رجعتو لفاس اي اللي غادي دوز فيها بون الفتره ديال المراهقه ديالك ابري تي بارتي لكازا اي تو في دوزام الصحافه المكتوبه نسمه تي في ال بي سي لبنان اي دابا انت في العربيه اللي جوستومون تا هو المراسل ديالهم في لوس انجلوس دابا وهذا الفيستيفال مراكش بديت مع عرب نيوز اللي هو اون شين كي parmi les premières في l'anglais في الخليج اوكي دونك عيطوا لي درنا روبورتاج في الفيستيفال مراكش et je vais faire des interviews avec des célébrités من الرجال الامريكان سوبر دونك دوكو جوستومون غادي نهضروا على قبل الفيستيفال ديال مراكش ولكن هذا لو باركور كاين اللي تيقول زعما بس سيمو بن بشير كيف دار هادشي كامل زعما تو في دوزام ابري لا بريس اكريت نسمه تي في يلاه باش بداو جوستومون كنا شفناك في ممنوع رجال سي صا ممنوع رجال وناس نسمع كوثر بودراجه et après tu as fait LBC لبنان donc c'est un parcours زعما فرانشمون زعما ولا خدمتي راه غادي دير الباركور الناس يقول كيفاش دار كنت نحمقز في العاب القوى هادشي اللي قالوا زعما سيمو بن بشير كيفاش دار باش داز في هادشي كامل خدمت على راسي ودوزت دي نوي وخدمت درت دي تورناج جو مي سوي انفيستي دون دي كونتاكت دونك سي توت ان ترافاي سي توت ان تروك ديريير الناس يتحابوا راه غادي تجي باسكو سي كوم كي سباس دابا افيك انستغرام تجي وحده تتصور لك التصويره الفلاش سون سي سا وي هول باري صافي كلشي لا غادي ترجع دي فولورز تقول لك سيليبريتي نو لا سيليبريتي تتخدم دونك دوزنا سيتي لا مافيا دي ميديا سي مافيا سي كوم لي زوتر مافيا كوم لا مافيا ايطاليان كوم لا مافيا روس سي لا مافيا كاين لي جون كي تفخين لي جون اللي ما تيحملوكش دونك ماشي ساهل باش تمشي من المغرب ليترونجي سي ان اوتر نيفو دو مافيا هنا راك عارف لي كوبا لو بوس ما تيحملكش غادي هذا سون اكس انت صاحبها ما تيحملكش دونك انا بوكو دو ولا انت كتعجب الاكس ديالو ما كيبقاش يحملك
Ben c'est ça. المهم انا بزاف حنا الكوارث والمشاكل et tout ça donc دزت اترافير داك الشيء كامل ولكن الحمد لله لان هذيك هي اللي خلات لي الاكسبيريونس باش نوصل باش ملي تنجي انا اجوردي في ريد كاربت في الميديكال اللي ماشي هو سهل وتتوقف وهما لي زاميريكان سي دي بروفايلرز تيحسوا بك تعرفوك عندك لي باجاج واخا ما يعرفكش تعرفوك لي باجاج exactement et ce qui s'est passé aussi في le festival de Marrakech quand j'étais où j'ai Robert De Niro ou les autres acteurs sans que leur dire que moi je suis aux États-Unis ils ont senti quelque chose جات قال لي I love your jacket تلقى واحد قدامي جاي بحال اللي غادي للسويقه بحال اللي غادي للحمام دونك كيفاش بغيتي انت تكون جورناليست ويجي عندك روبرت دينيرو غيدير معاك انترفيو هو ديجا انت تتخلع انا يتحبنيش مكار دونك سي غراف دونك سي توت ان تروك سي ليماج سي لو دايوغ جو باس ان ميساج ا تو هذوك لي ميديا هنايا كامبانيز لي المؤسسات الاعلاميه باش سي فو بلاي العام الجاي يديروا لهم ان بودجي دو 100 درهم بار جور ديال لا شوميز بلانش افيك ان بابيون 50 درهم et moi je peux sponsoriser ça باش يلبسوهم on the red carpet باسكو راه سي حشومه وعيب لي جورناليست يجيو حتى هما كلكو جورناليست باسكو اللي دافي دي زوتر كي يقبطوا دي فيست سو دي فيست كي بروميير طالعين مبهدلين ومنين تيجي عندك لا ستار وتشوفك لابس كوم سا غيحشم تحشم انت دونك ملي تكون élégant انا j'ai fait trois soirs cette année tu es élégant tu es bien dans les marques je portais je me rappelle la veste Dolce & Gabbana le mec il savait que c'est Dolce & Gabbana $3000 donc le mec il me dit I love your jacket il a pas dit comme ça parce que il sait là le prix de la veste c'était $3000 هي شحال en 30000 درهم تقريبا 30000 dirhams قسمو سيمو بن بشير 30000 dirhams la veste اخر فيستا شحال شريتي الزبير اخر فيستا ديالك شحال كتسوى شحال من البال وعلى بال البال راه واعر راه لبسناه ملي كنا صغار البال بس سي سا دونك غادي نهضروا على بزاف ديال الحوايج جوستومون على قبل لو غران روتور ديال الفيستيفال ديال مراكش مي نبغيو نعرفوا كيف جا داك لو ان فيت داك لو ديكليك باش ان سيمو بن بشير اللي سي فري بون من انا كنتي فاس ليتالي ابخي رجعتي لفاس كازا جا داك لو ديكليك باش انك قلتي سي بون خاصني ندير الصحافه ولا خاصني نولي اعلامي احنا كنا في واحد لاسوسياسيون سميتها روبان روج اللي هي الشعار الاحمر اوكي ومني كنا فيها كنا تنديروا لا بريفونسيون لا كومونيكاسيون بريفونتيف اللي هي تندوزوا لي ميساج لي جون وديك الشيء على السيده avec des célébrités locales et des célébrités qui venaient du monde arabe. C'était facile انكم تجيبوا لي célébrités mais on a travaillé انا كان عندي le sens du RP les relations publiques ملي كنت صغير دونك ملي كنا تنجيبوا لي célébrités كانوا تيجيو بحال دابا 3 سوايع تو صا في دار الشباب في فاس تو صا ils ont pas le temps دونك كان تيجيو دي جورناليست يقول لي تيعجبني هذا بغيت ندير معاه انترفيو تو صا وما كانش عندهم لو طون كان يعطيوني لي كيستيون تنجيب لي كيستيون تنجي نسول لا ستار تنقول لها فوالا لي كيستيون هادو بديروا مرات سي دي جورناليست qui nous ont soutenus donc on obligé باش نعطيهم لي انترفيو تيجيو كنت نسولهم تيقولوا لي you're good tu es bien tu dois devenir journaliste j'étais ok whatever mais après j'ai fait des interviews bon j'ai demandé à des stars connus ils étaient connus dans le monde arabe comme Jet Choueri à l'époque plusieurs personnes قالوا لي Simon il faut que tu investis dans une carrière de journaliste de journalisme et دخلت الجورناليزم دخلت l'institut قريت هذا mais en même temps كنت ديك الساعه déjà انا في deuxième في l'émission Tract avec Neda Larguetz que je faisais une chronique de lutte contre le sida. Donc c'était ton premier passage télé. Mon premier passage c'était en 98 avec Neda Larguetz. Ça fait exactement maintenant 20 ans. 20 ans. Tu as quel âge d'abord, Simon? 6 ans toutes les images. J'ai 20 ans et quelques printemps. D'accord. Je fais appel à ta générosité. Hein. Et tu t'arrêtes. Le chiffre 7, c'est mon chiffre de bonheur parce que je suis né le 7-7. Ok, en plus. Mais bah, écoute, non, mais t'étais jeune. Zama, franchement. Pas du tout. أنا أول مرة دابا كنشوف سيمو بن بشير يلاه كنتلاقى معاه مي في الأول كنت تبان ليا في لي فيديو بالك بلوس صغير في الليل سي سا surtout la photo un verre dans la gueule tu vois بالك بلوس صغير اوكي الصباح هذا بزاف ديال الناس كيعيطوا لك دابا كنسمع دي انترفيو ديال سيمو كاين اللي تيقول لي بن بشير كتقول لك بن بشير وانت ما زعما تو رياجي با حيت كاين بزاف ديال لي جورناليست معنا سيمو بن بشير واش بن ولا بن بشير bah écoute si ils font pas leur travail ما تعرفوش comment ça se prononce c'est le problème non mais هي non c'est ça في المدرسه كانوا تيقولوا لي بالبشير باسكو بالبشير تجي سهله بن بشير تجي ثقيله شويه mais هي c'est بن بشير mais les gens ils la confondent تيقولوا بالبشير parce que c'est plus facile mais il y a une autre famille qui s'appelle بالبشير c'est pour ça donc les gens confondent le truc et justement خصهم هاد les journalistes فاش يجيو يسولوا c'est comme واحد النهار كنت مع رضوان وتجي عنده واحد قال له رضوان شنو قلت له c'est pas رضوان شكون c'est رضوان
Ouais. Donc c'est tu vois, et ça ouais ça le fait chier quand je suis parti comme ça parce que ça se dit pas. Exact. Mais il y a des gens que راك عارف niveau ديالنا. اوكي بون لي زامي حنا باقيين معكم مباشره فيا لابليكاسيون انرجي ماروك غادي نهضروا دابا شويه على لو فيستيفال ديال مراكش لو غون روتور دو فيستيفال ديال مراكش في الدوره ديالو 17 غادي نهضروا مع سيمو بن بشير على جوستومون كيف شنو هو الارتسامات شنو هو جوستومون كيفاش بان ليه الفيستيفال ابري لو غون روتور ديال الفيستيفال غادي نهضروا دابا بزاف ديال الحوايج بقاو معنا يمكن لكم تعيطوا لينا 05 22 88 90 90 05 22 88 90 90 on écoute quoi Dadju Bob Marley sur Énergie صباحكم مبروك et مع toute l'équipe les amis احنا معكم مباشره jusqu'à midi via l'application Énergie Maroc وهذه 11 و25 دقيقه nous sommes le lundi 17 décembre باقي والو شحال باقي 14 باقي 14 جور لا فان داني باقي 14 يوم انت واقيلا عندك شي طريقه كتحسبي مزيان لا فهمتيني كتبقى الكادو اللي بغيتي تجيب ليا في راس العام عاوتاني سيمون تنقول لها بحال دابا تنجيو نديروا ليميسيون تقول لها البارح راه كنت معروض واحد العشاء واعر بزاف واش تو في لي ستوريز تقول لي علاش ما درتينيش معاك تنقول على غدي راني معروض نمشي معاك موراك تابعه ما فيها باس ريم الله يعطيك الصحه غادي بون لي زامي اليوم معنا ومعكم سيمو بن بشير لو غران سيمو بن بشير اي كنتو تبعتو بزاف جوستومون تبعتو لي فيديو ديالو اي كاينين الناس اللي كاين بزاف الناس اللي متفقين وكاين الناس اللي ما متفقينش على قبل الخرجات الاعلاميه ديالو اي دونك دوكو غادي نهضروا على قبل لو فيستيفال في الدوره ديالو 17 لو غران روتور ديال الفيستيفال ديال مراكش اللي كنتي حاضر فيه بروميير كيسيون واش نتايا راضي على الدوره هذه ولا لا بكل صراحه اول حاجه خصني نقول لك بعدا العرب تتفقوا باش ما يتفقوش دونك هذوك اللي يتفقوا اللي ما يتفقوش خليهم تما يبقاو يلقاو شي حل الفيستيفال مراكش ما غاديش نهرس الفيستيفال مراكش باسكو دار ان روتور من بعد اون اني ساباتيك اوكي مي تنظن ان الفيستيفال هذا العام جاو بون بروغراماسيون كي تي بون اوكي لي فيلم لا كاليتي جابوا دي اكتور كون ميم كونو لو سول بروبليم سي كو انا اللي تنهضر عليه اللي هو اللي تيدير ضجه انا تنهضر على واحد الحاجه اخرى اللي سميتها ريد كاربيت لو تابي روج البساط الاحمر اللي انا في المغرب تنعيطوا الموكات الحمراء اكزاكت مي قبل التابي روج كنا سمعناك بانك هضرتي بزاف على قبل لورغانيزاسيون كنتي واحد الوقيته واقيلا واش على الباج ما الباج عيطتي بزاف ديال الناس ما واجبوكش شنو كان واقع ديجا انا درت غلط دس في لا بريس ماروكان باسكو انا جو سوي مراسل دون شان في الخليج في الولايات المتحده الامريكيه خصني نمشي بريس انترناسيونال واش هما اللي يحطوك باج بريس ماروكان واش هما اللي يحطوك ولا انت اللي نو باج بريس امريكان اوكي مي موا كوم هما صحابي عندي تما في لو تروك اي تو سا قلت اوكي وات ايفر غادي نعيط لهم وغادي نصوب لو تروك كوم هادي مي سي فري كو في المغرب خصك منين تكون عندك شي حاجه انترناسيونال دوز مع الانترناسيونال نيس باش تبقى انترناسيونال بون لي باج وديك الشيء سي تصيفطوا ان ايميل في 10 الناس اوكي ريسبونسابل دو بريس تتعيط لهم حتى واحد ما تيواجب بخير فهمتي يقول لك جو فو رابيل دونك اسكو فوز allez me rappeler après la fin du festival واحد ريسبونسابل لا بريس تيطلع داير درت عليه ستوري قلت له مولاي السلطان طالع لو ميك طلع tu es responsable de la presse donc tu es censé être 1 heure انا تنجي للريد كاربيت لوفرتور الى 6h30 تنجي مع الخمسة ونص ابيي 1 heure avant واقف باسكو بروميير فيني بروميير سيرفي خصك تشوف كومون جو تريت هذوك واحد الكرونيكوس تيجي وتجي تقول لك اسما بلاص تنقول شاريها باسكو بروميير فيني بروميير سيرفي اوكي دونك دوكو في البلاصه ديال لي جورناليست كاين دي بلاص انا جو في لوفرتور لا كلوتور دونك هذه واحد البلاصه هي الاولى هي باش تطلع هي الاولى لا بروميير تما اللي كيدوزو فيها لي زارتيست نو سي اون بلاص كو جي توجور بري تجي tu es le premier اوكي دونك انا صيفط مون كاميرامان مع 4 ونص 2 heures avant تتشمش à 5h30 تنجي انا 1 heure avant تجي وحده باسكو il fait le tapis rouge tous les soirs تجي لا كلوتور تجي لك دايره الماكياج ديالها وجالسه وتبرون بور ليدي غاغا وتجي وتقول لك سي ما بلاص تنقول لها مي مادموزيل ليميل مكتوب فيه بروميير فينو بروميير سيرفي دونك لا بروشين فوا ملي ديري الماكياج ديالك وتصوب ديك الشعر البروشين اجي تشمش هنا واحد الساعه تو باش تاخذيها دونك سي ديجا il y a un problème بحال الحمام بحال في الحمام زعما دي داك السطوله تما حطهم ديك السطوله لا هما تيجيو باسكو سي دوماج لي تكنيسيان اي لي تروك ils ont des boss ils peuvent pas parler انا غادي تجي عندي غادي نقول لها حبيبه تدخلي تشوفي واحد ستوري ديالي في لي اوسكار تشوفي بعدا لي جون هذيك بعدا انا كي تو ريسوا لي ريسبونسابل دو بريس تجي تقول لي جو سوي لا بور فو سيرفي تنقول لها جو ريفوز سيت فراز حشومه انت تسربيني حشومه وغادا تيجيو لابس لي السلهام وماشي جاي درت عليه ستوري قلت لهم لي جورناليست سون لا لو ميك عاد جاي سي لا ستار
Donc là on est là. هو il est censé de placer les gens تحت هذا وتقلب هذا وهذا. انت c'est ton job de تعرف هذاك الشيء يدير et le poids de qui que ce soit. انا ما تحملنيش, j'ai pas aucun problème. Mais غادي نجي جايب لك un pouvoir médiatique من l'étranger. Donc tu es obligé de me donner ce que tu dois me donner في ديك le moment. Après ما تمشيش تشرب معايا drink. ولكن في ديك le moment غادي تكون là pour moi. Et هنا c'est dommage les calculs perso, les trucs. Donc j'appelais le هذا. Bon j'ai fait un scandale, mais je voulais pas quand même le médiatiser. J'imagine انا تنتخيل دابا سيمو بن بشير كي معصف التليفون. Non, crois-moi que je مشيت habiller le bureau presse درت لهم واحد الحالة تمايا scandale et parce que c'est pour l'image du Maroc. Moi je m'en fous نركب الطيارة نزيد كنت غنمشي في حالي اصلا. عيطوا لي دي جون رغبوني باش نجلس et نمشي في حالي نمشي انا في les avant-premières اللي عندي في هوليوود. C'est tous les jours les avant-premières. مشيتي هوليوود بولفار تيحبسوه كل نهار لان فيه اليوم فيلم روبرت دينيرو, غدا توم كروز, كل نهار كاين فيلم. دونك لي زيفينمون c'est très normal pour toi. هاد المهرجان اللي عندنا هما عندهم tous les soirs. Donc انا parfois tellement عندي les avant-premières à couvrir, je couvre 3 par semaine. Tu peux partir tous les soirs si tu es invité par Paramount, Sony et tout ça. Donc le public ne connaît pas ces détails. Donc حنا مسانسين غادي تجي غتلبس غتحسن وتمشي اوبس. Donc mais et tu fais des starlettes qui sont pas trop connues mais quand même ça reste américaines ou des stars américaines, les vrais stars. J'ai fait des jeunes, le dernier là de film de Steven Spielberg, j'ai fait le mec il a 21 ans, il a tourné le film quand il avait 19 ans. Le mec comment il parle, tu prends le meilleur acteur اللي عندنا ما غيهضرش معاه لان دايرين media training, ils sont traînés comment ils parlent, كيفاش يديروا, كيفاش tu vois. Et c'est le showbiz américain. Angelina Jolie c'est pas ta copine ولكن غتجي عندك غتقول لك هاي how are you وديك لو مومون اللي هي معاك les 2 minutes كاميرا اون غتكون معاك لا بلو سامباتيك. كتحس بحال اللي كتعرفها زعما تحبس الكاميرا تقول لك ثانك يو نيكست tu vois. حنا مازال ما وصلناش لديك النيفو باسكو حنا لي كالكول هذاك ما تتحملوش, هذيك ما تنحملهاش, هذيك حنا الشعب واحد الشعب انا واحد الحاجه بغيت نفهمها. تيجي تنقول له ما عنديش معاه, تنقول له اسكو دارك شي فلوس, دارك شي حاجه, خرج مع اختك, الا من عند الله. تقول له شنو الله صيفط لك شي حاجه ميساج, صيفط لك الله واحد الالهام جابط عليك في الليل, سير كنعس النار ما تيحملكش هكاك pour aucune raison. C'est quand même grave. Et comme ça ترجع professionnel, là je m'éclate. Donc j'ai parlé de l'organisation et j'ai dit c'est dommage parce qu'il y avait une autre boîte de presse qui s'occupait de la presse et il était magnifique. Les gens on n'avait pas ce genre de problème. كنتي قلتي بان جوستومون في البلاصه اللي تكون فيها لي جورناليست كيعينوا لي ستار يدوزو, كنتي قلتي بان بزاف ديال النفاق كيدور تما ما بينات لي جورناليست, شي كيهضر شي العام دابزو غوزمون بون كنا تما ونا ريغلي البروبليم. شنو كان وقع؟ دابزو واحد لا جورناليست مع واحد لو تروك وصلوا لواحد هذا مي لا سيكوريتي خرجهم كملوا الدباز ابري باسكو جو دي سي با بوسيبل. حنا اون لا اون تران تورني ما يمكنناش نبقاو متبعين لان ريد كاربيتس بعدا اون سو فيزي شي باسكو il avait pas plein de stars والاخرين تيدابزو دونك il vaut mieux دير الدباز. مي بون سي لو نيفو ما يمكنلكش تو سي الفيستيفال. انا تنظن ان الفيستيفال خصهم يديروا بحال لي اوسكار, يصيفطوا ان ايميل à tous les journalistes qui sont accrédités et leur dire c'est un red carpet, c'est l'image du Maroc, c'est un festival international. Porter des chemises avec ou la tenue correcte pour le red carpet. Ceux qui viennent pas avec la tenue ما يطلعوش. Donc justement حتى هذا العام هذا كان زعما كان نفس المشكل في طابي روج. Tu as des journalistes, je comprends qu'il y a des journalistes, des caméramans qui viennent tous les jours et c'est leur job, mais ما غاديش بول غادي للحمام ولا كنتي تتقدى لمراتك وتطلع في الريد كاربيت. جو مغابيل انا صافي هذه 2 ans واحد الميك هذا واحد الطبعه في لو تروك بحال شي دم بحال شي حاجه. هضرت مع الكاميرمان قال لي هذاك راه خدام في واحد جو في با لدير واحد التروك اونلاين وكان تيدير كسيده سيتي عاودهم على كسيده جاي من لاكسيدون لو تروك. Moi, quand je fais le red carpet, je me réveille à 12h30, je me prépare et je suis préparé. Je prends les coups de fil qu'il faut parce que j'ai le red carpet. Donc, pas de stress. Je suis sur le red carpet. Parce que mon travail, c'est de faire tapis rouge. Je connais les stars, les interviews, les sonores. هذاك مسكين دار البرلمان صيفطوا الباترون ديالو دار كسيده دار شي حمام ولا شي سخط و il se retrouve في red carpet. Donc, il n'a pas de différence. Or, هنا خص تكون spécialisé un truc. Et bon, qu'est-ce que je te dise? Ben c'est ça. Et donc du coup, donc par exemple, les Oscars, les caméramans, je sais que mon caméraman nous reçoit. Moi, je suis accrédité pour les Oscars, donc mon caméraman, c'est ma responsabilité. Le caméraman, il vient en smoking, avec papillon, parce que. Même si j'ai l'abs pull ou jean, pas du tout, parce que s'il vient, moi, j'ai le micro, j'ai le truc, j'ai le blasté sur le red carpet. Il est gêné, هو لابس les pulls, بحال غادي للسبور. ما غيدخلش أصلاً. Donc, أنا j'ai un problème. Je me rassure que le mec, avant de venir, il est en costume.
avec chemise blanche et avec papillon. Okay. Après, tu as les trucs parce que les gens disent oui, il est habillé par. Habillé par, انت سير ضرب غلف وشري وحده ديال 100 درهم. انا جو لونس لا ان ابل العام الجاي اللي بغاو لي شوميز انا يمكن نجيب لهم سبونسورين. لا جيب لهم امريكان. نجيب لهم سبونسورين اي لي بابيون وتلبس بابيون ديال 50 درهم سي با غراف. بوتيتر انا جو في بورتي ارماني ولا دولتشان جابانا باسكو اوني سبونسوريزي با دي مارك مي انت لبسوه ديال 50 درهم تتباع في السويق راس الدرب 50 درهم بابيون لبسوه طلع به. المهم بعدا تكون كوريكت. تيطلعوا بحال اللي خارجين سمي الا هبط تشوفوا صحابك غيغريسيك. كاينين دي جون اللي قالوا بان بون سيمو بالبشير اشاك فوا كيخرج كيهضر على قبل جوستومون لو تابي روج ديال فيستيفال مراكش قالوا بان انت حاسدهم حيت انت ما يمكنلكش ولا ما كديرش لو تابي روج تما كتبقى محبوس في واحد جوستومون في ديك البلاصه ديال لي جورناليست. هنا في اللي كيخليك انك تخرج تقول لهم لا هذا ما لابسش مزيان هذا ما دارش تابي روج مزيان هذا غادي كيتمشى بواحد الطريقه خايبه حيت انت ما يمكنلكش دير تابي روج كتبقى بلاصه مع لي جورناليست. بعدا با دي تو انا جو reçois mes invitations pour le tapis rouge. انا ما نطلعش نديرو باسكو باغ اكزومبل كانت لا سواري ماروكان كنت باغي نمشي باش سوتونير لي ماروكان ولكني وعندي لانفيتاسيون طونك اعلامي. اش غنطلع ندير انا في ريد كاربيت ونتبوزا devant les journalistes. هذاك سي ان truc de travail tu vois. C'est comme les États-Unis quand tu sors avec une collègue c'est interdit. Tu peux pas faire les trucs in the house. Et moi je suis là c'est mon job de juger le red carpet. Parce que ملي نكون داير les gens qui savent pas Angelina Jolie ولا Charlize Theron تجي لابسه مزيان تقولوا what the hell is that فهمتي كتقولها لهم ديريكت de le disent et là-bas c'est so américain. تجي بحال دابا ماريو لوبيز qui fait une émission qui s'appelle Extra اليوم تيقول لك Angelina Jolie elle est habillée comme une bonne و le lendemain تجي عنده تدير الانترفيو باسكو it's the job وما كتقلقش باسكو it's her job. they talk about you باسكو انت كنتي لابسه ما جاش كذب عليك ولا داك هنا كاين لي كالكول بيرسو هذا قال هذا فعل هذا باسكو ديكشي خصهم فيني يطحنوك. انا جو لور دون با لي تروك انا تنجي لابس مزيان sur mesure habillé تندير ميز انترفيو et je pars je suis là en train de travailler. ما كتعمرش لو ريد كاربيت يمكن لي نجي الاربعاء ولا الخميس je suis là تنقصو دي جور نجي لابس لهم ونطلع في ريد كاربيت. درت هذه 3 ans avec la Andrea de consulat des États-Unis et elle était invitée et j'étais avec elle j'ai fait le tapis rouge avec elle et j'étais bien habillé d'ailleurs mieux que quelques acteurs et هما اللي حاسدين وتيقولوا parce qu'ils peuvent pas faire parce que قلت لهم انا je suis juste journaliste je viens faire mon travail pas انت tu es star de cinéma توقفوك الناس يقولك we love you لابس طالع مبهدل بحال هذا العام راه شفنا ديك الكوارث هذاك طالع بالشوميزه جوستومون شكون لا ا طون افي سيمو بن بشير وحنا كنعرفوك بانك انت صريح بزاف شكون هي ولا شكون نبداو بالفنانه شكون هو الفنان اللي ا طون افي شتيك لابس اخيب لبسه اللي نتايا بالنسبه لك حنا ما اون جوج با لارتيست اون جوج في ذاك لو مومون تاع الطابي روج اللبسه ديالو شكون هو الفنان اللي بان لك ما كان لابس مزيان لا هذه خصك دير ايميسيون خصك دير فاشن بوليس باسكو ما غنساليوش مي بون هذا العام فركوس طلع جو سي با سي فوز افي فيو لا فوتو ديال فركوس في ريد كاربيت بالشوميزه كلها مكمشه داك ما شفناش tu as vu la photo انت لا صراحه ما شفتهاش. اوكي ايوا سي كارثه لا ميو ابيي جو كخوا كو سيتي لا نبداو بقاو في لي زارتيست لي زارتيست لي رجال لو ميو دونك ميو ولا لا بون قلتي انت بان ابو فركوس كيلبس قميجه مكمشه اي لو ميو ابيي في الفنان رجال le mieux habillé هذا je crois que Anas Elbaz il a porté des smokings. Anna je suis tu sais pour le parce que je veux pas rendre hommage à des gens que aussi ils méritent pas mais c'est que ils peuvent في l'ouverture à la clôture يديروا بحال الامريكان يقدر يلبس لك ارماني ب $50,000 وتوم فورد ولكن تيجيك الا لبستي انت ديال راس الدرب كحل غتجي لا ميم شوز سوف كو ما عارفين سبونسورد باي دونك سموكين كحل avec chemise بيضاء et papillon كحل c'est ça ملي تبغي تخرج un peu شويه التروك tu peux te permettre de faire des choses. تبعتي شنو كان لابس سعيد باي Oui, Saïd Bey, c'était out of context. Anna, je le connais, Saïd Bey, il est gentil et tout ce que tu veux. Mais où elle baisse un truc thème africain. Mais c'était out of context. C'était pas ce soir-là qu'il faut le porter. Et déjà, la question est ça. Quand tu dis une soirée Fashion Week, ou je sais pas, la soirée marocaine. Mais for red carpets, out of context. Malk Ahmis. هو اللي كان لابس داكشي روج كان لابس عادي زعما ان بول اون جاكيت ان جين وقال بانه انا مرتاح في هذا اللباس ديالي وغادي نبقى نلبس داكشي اللي كيقول لي راسي واللي كنرتاح فيه فوالا هادشي اللي قال. Anna tous les episodes les pulls et tout ça interdit et des instructions à mes caméramans de ne pas le filmer parce que tu peux pas. Anna je travaille pour le Moyen-Orient. Déjà ضحكنا علينا ناتهم باش يضحكوا donc interdiction totale les caméras تقطفوهم immédiatement. احسن فنانه je crois que c'était Kao Boudraja qui a fait son retour.
تتلبس هي الريد كاربيت Ouais. عندك زين بوبيد. زين بوبيد اكفس لبسه داير شي فنانه مغربيه كانت في الطابي روج. اوكي خليني نمشي بحال الامريكان. لا وحنا تنقولوا لا مشيت له عليها شي وحده شي سحور ولا شي لا مي حنا لا اللائحه طويله جدا. وحده اللي كارثه بحال من كارثه. كاينه وحده ما عرفت لك شبيهه شي حاجه طالعه تحبني شي فيلم اكس ولا شي سخط. شكون؟ وحده ما عرفت تعيطوا لها ما تعرفش سميتها. انا قالوا لي شبيهه فلانه طالعه شتا السيده مأريه اللاص طالعه واله. قلت لها اختي راه الكباري ماشي من هنا من الجهه الاخرى ضربي الدوره الكباري راه في الكون بولفار. شوف انا جو تري اوفير جابيت ويست هوليوود كلشي معري على اللاص مي سي اوت اوف كونتكست. الناس اللي واقفين تما في ريد كاربيت عيالات كاين شي تو سي كو البروبليم حنا اللي عندنا في ريد كاربيت بحال دابا ملي تمشي للاوسكارز ولا تمشي لافون بروميير تاع توم كروز تو لي فان دو توم كروز البنت عندها 14 عام الكري باسكو بنت كيمكن لك ريد كاربيت تروح ما غيقيسها الا لقى شي واحد 14 يجيب لي الكوبتيرات تما اندر ايج يو دونت بلاي ويز ذات. هنا تتلقى الشمكاره تلقى عيالات مساكن واقفين تما ما تفهمش تقول ما واش ديروا واقفين تيسخنوا داير لهم واحد البروجيكتور سخون واقفين تما تيسخنوا مساكن كيعينوا لي زارتيست ديالهم تيعينوا تيشوفوا الله يصاوب لهم زعما هذه دونك اوت اوف كونتكست. دونك ملي تكون ديك المراه هذا محجبه واقفه تما توسا انت دايزه معريه على اللاص راه ما داخلاش كباري حيت انا تنمشي شي كباريات تنشوف شي بنات لابسين داكشي بحال ديالها وتتخرج طاكسي ولا طوموبيله تمشي تنقول لها فريمون ما غتشوفهاش في الزنقه هكاك ولا تشوفها في الكباري. ودايوغ انا تنحترم بزاف العاهرات اللي في الكباريات لان اموا خدمتهم باينه وتيخدموا على عائلاتهم وخوتهم كو هذيك اللي تجي دايره فيها العياقه ودايره انا وباغا تتمشي وعندها الفلوس وعندها الطوموبيل الرانش وخصها تمشي دير باش تاخذ له ديرني ايفون ولا شي حاجه. دونك بور موا هذيك هي العاهره بصح. Tu vois? Et c'est dommage que, j'espère que la MG, parce que, attention, je passe un bravo pour les gens de la fondation de festival. Le dernier jour de la clôture, quand j'ai tourné, ils ont tiré واحد الناس اللي عندهم لا علاقة. Donc سمعوك زعما سمعوا les coups de griffe ديالك. Mais ça m'a fait plaisir. 17 ans après, 17e édition, j'ai vu pour une fois les gens تيري وحدين. واحد جا تيهضر لك على واحد خرجوا من الحبس واحد تيقول لك الله ينصر هذاك خرج من الحبس رجعوا صحابه دايوغ رضي الله عنهم وسميتو وحده جايه تقول لك باغ اكزومبل في الامريكان انجلينا جولي تطلع لابسه لك ارنو لابسه لك اليساب ولا لابسه فيرساتشي تجي تهضر لك السيده على الافلام لو فيلم لو فيستيفال اش غدير اش غادي تهدى اش تتوجد اوكي à la fin تقول لها what are you wearing tonight تقول له I'm wearing Versace. Donc c'est une information pas importante mais pour le fashion. هنا رجعت بحال الفاشن ويك السيده جايه ما دازت دير حتى حاجه هذوك شبيهات وديك شي ما فهمتوش يديروا لا ميس مش شي حاجه باسكو رجعت ميس معارف ميس محمدي حي محمدي ميس ما عرف شنو كتم كل حي عنده الميس ديالو زعما كيشريو لي تيتر سون ديفوني لو تيتر سي كوني تقول جي تشريه تتلقى دايره بحال شي بقره ولا تتخلع وقالت لك ميس شي حاجه ميس راه تسكن فيها 4 كيلو ديال اللحم ورقيقه وعندها واحد لي تروك دو الجمال هادو دايرين بحال شي راس الدرب بنت راس الدرب كوا. اي بور تو دير كو اوت اوف كونتكست تجي لابسه لك الشعر ديك الشيء تقول لك سويفي مو ماكيور كاين اللي جاب معاهم لي ماكيور طلعوا معاهم دايوغ في طابي روج الماكيور الكوافور قلت لهم الله يخليك الا ما تجيبوا لا بون مسكينه سيحش معنا جادور جو توت ان سالو ا توت لي بون باسكو هما اللي تيديروا لنا ويخدموا لنا يديروا لنا جيبوهم معاهم دايوغ ابارامون واحد الشيفور تا هو طلع تقلب على هذا تقلب عليه طلع عندها زعما سي كوميم غراف اي سا جيسبر دونك هذا العام في لا كلوتور جي فيو لي جون كي ترافاي بور البروتوكول ils les ont tirés قالوا tu es invité tu rentres parce que apparemment les partenaires du festival عندهم un quota d'invitation تعطى الفلان فرت لنا هذاك فلان باغ اكزومبل كون tu invites انس الباز راه سي انس الباز اللي خصو يطلع مع مراته ماشي ولد عمو ولا ولد جدو دونك كيتعطاو لي انفيتاسيون الاخر كيتعطى داكور اوكي دونك سي سا لو بروبليم مي في الامريكان بور ايفيتي سا شنو دايرين لك ان ميك في لو ديبار دي فواتور واقف سيمو بن بشير ايوا سيمو بشير اللي غيطلع ديريكت زعما الا ما كانش امبوسيبل دوز لو طابي روج اي فوالا علاش ما كدوش الناس يقولوا بان سيمو بن بشير ما كدوش معاك لي زارتيست ماروكان في ليميسيون عندك
زعما الا جينا نشوفوا دابا شكون هما لي زارتيست بون اترونجي كو تو انترفيوي في لو فيستيفال ديرنييرمون شكون هما وانت جادور بعدا فيك تسمعين الناس ديال الناس سي سا باسكو تنقول زعما حيت جوستومون هو تما غادي نواجهك على هاد لا كيسيون اولا فاش بديت انا في العربيه نيوز انجلش جيتي لو بروميير كي باسي دايور مون بروميير انترفيو سيتي افيك سعد المجرد لو بروميير في الخليج دوزتهم les artistes marocains qui parlaient anglais. Aujourd'hui, on a Fred Carpet parce que je fais une chronique de 7 minutes en anglais. Donc, il me faut des artistes qui parlent. Faire des éditions اللي فاتت. خير فيهم ما تعرفش الانجلي خير فيهم. دونك تيجي في التيلي يبكي ويقول لك وحنا بغينا ورزازات جابوا فلان فرتلان. انا جي دي برودكتور امريكان تيجيب لك واحد جزائري ولا مغربي باسبور فرونسي تيجيبوا يصوروا يصيفطوه لان قراو الانجلي. دونك قراو راه دابا في يوتيوب يمكن لك تقراها. Et les gens et c'est dommage. Donc aujourd'hui, انا جو سوي في هوليوود جيب لي مغربي ندير معاه سما انترفيو. Par exemple, Anna, personnellement, j'aime beaucoup Aminox parce que il a le style américain, he's cool, on s'est vu, on s'est rencontrés. Le mec, il est super sympa. Clean, exactement. Et le mec, c'est exactement ce que je pense. C'est parce que Anna, je me trompe jamais sur les artistes. Je le connais très bien, je connais la mafia de الفن وتنعرف ديك النفاق ديالهم داكشي حافظه مزيان. Mais le mec, c'est parmi les seuls artistes qui sont clean dans un milieu pourri. Le mec il sort pas les trucs عنده ستاك ديالو عنده داك حمزه qui est son manager et son cousin. Donc il est protégé par la famille tout ça et j'adore les artistes qui sont des valeurs. هو هذاك اللي جا لهوليوود انا جو vais le faire l'interview. انا je vais les passer chez des amis à moi يديروا معاه des interviews. Mais il y a des autres qui méritent pas. Et donc tu penses pas انك bon justement ما حتى جبتي Aminux انك je sais pas زعما vous collaborez ensemble là ولا يجي عندك هو les États-Unis et j'aimerais bien d'ailleurs je lui ai dit de venir à Hollywood parce que le style هو déjà عنده واحد la notoriété ici qui est pas mal. Où je veux qu'il se développe et c'est quelqu'un que même si je ferais quelque chose pour lui غندير avec plaisir parce que il mérite. C'est quelqu'un qui est clean parce que là ça fait 20 ans que je suis dans les médias. Donc je connais les fakes et je connais هادو qui sont real. Donc les real c'est vraiment rare qu'ils sont real parce que كلهم fake. راك عارف le milieu ديال showbiz واحد يقتل واحد ضحكه الصفراء وديك الشيء حنا on est expert. Bon les amis حنا باقيين معكم مباشرة via l'application Énergie Maroc. On attend vos appels 05 22 88 90 90 05 22 88 90 90 دابا شوية je te ferai le chantal مطنطن نسيمو. Je sais pas واش عارف ولا لا الشانطان مطنطن دابا شويه غادي نشرح لك شنو هو الشانطان جوست ابري مستر كريزي مع محمد ناجحي اللي سميتو انومالي. سي بارتي لي زامي حنا معكم مباشره جوسكا ميدي ما تنساوش مع 12 غتكون معكم من 12 ل 5 ديال العشيه معكم صوفيا elle va vous accompagner jusqu'à 17h بلا بلاي ليست انرجي تنتوما عيطوا ليها 05 22 88 90 90 هاد الصباح معنا ومعكم سيمو بن بشير. شكرا انا من قبيله وقاني على لافيس لابس كنتمنى فهمتيني بيناتنا خي السيم وكيسمع حتى شي واحد فهمتيني في الاخر قول لي صيفطها لك مزيان الله يحفظك اخي سيم خيسه دابا. اي بون فوالا دونك دوكو هضرنا على قبل لو فيستيفال دو مراكش لي بوين فور اي فيبل ديالهم ديال هذا العام كيف اي جوستومون كيف اي دوره تكونوا دي بوين فور ولا جوستومون فوالا شي حوايج زوينين وشي حوايج اللي خاصهم انهم يتحسنوا. سمعنا واحد التصريح ديال عصام موشمه اللي كان سولوه عليك قال لهم زعما شنو العلاقه ماشي العلاقه ديالك فين وصلتي انت والسيمو بن بشير واش سمعتي السيمو بن بشير التصريحات ديالو اي دونك دوكو جاوبهم واش سمعتي اخر تصريح ديالو ولا لا؟ لا ما سمعتش. دونك قال هذا ضرعت ما نعرفوش هو السيمو بن بشير تشوف فيديوهات اللي تيعطيوني تيزيدوا بيا القدام تشوف فيديوهات ما no comment for him. Ouais super نواجهو انا بنو كومنت وسي بيان باسكو هو مشى دار لي فيديوهات باش يدير البوز. انا دزت في دي زيميسيون سيريوز avec des journalistes sérieux وقلت une version qui est la vérité et sérieuse والحمد لله منين قال no comment c'est très bien c'est très américain. He got the message. Il a eu le message parce que il a pris d'un truc personnel parce que انا نهار اللي هضرت ما عمري ما هضرت عليه هو هضرت على سعد المجرد هو il s'est pris comme son meilleur ami ou son سعد المجرد c'est une star il peut avoir beaucoup de meilleurs amis ملي تيكون محيح ومداير ملي كان في لا ميرد les meilleurs amis je les ai pas vus d'ailleurs ملي خرج دابا من باريس je me demande pourquoi ما ياخذوش الطيارات ومشاو جلسوا معاه حتى واحد فيهم ما جالس معاه. Donc, ce que j'ai dit, c'est exactement ce que le public veut savoir. وحليت عينين على le public فاش قلت لهم أنا ما عرفته à travers sa femme qui était une styliste et que lui, voilà, عرفنا à travers elle. و un jour طلق منها ورجعت هو styliste. Et donc voilà. Et اليوم
سعد المجرد غادي يخرج لو تيتر ديالو الجديد مع 8 ديال الليل. كلشي يهضر على قبل انه خرج، كاين اللي تيقول بانه سي بون خرج براءه، كاين اللي تيقول لا راه غير زعما زعما ماشي اكزاكتومون تصريح مؤقت. كيفاش شوف احنا تنموتوا على الاشاعات ونموتوا على التخربيق ونموتوا على، وكاين واحد الفئه اللي تيعيطوا لهذوك ديك النقافات وديك الجيش السعدوشي وريفر دي كولي انهم تيخرجوا ويقولوا والله وربي قال والله ينصروا والله هذا والله يصاوب له والله هذه كارثه، ديك الشيء كارثي باسكو اوني في 2018 الناس خاصها تمشي تكونسونطرا على لي زيتود ديالها، تشوف شنو يديروا ويزيدوا للقدام. anyway اولا سي صراحه مؤقت. ثانيا تنظن انه دابا في هذا المومو هذا خصو يتكونسونطرا على القضايا اللي عنده، باسكو القضيه الثانيه مازال ما تحلاتش، عاد غتحل غوبولوت. ديجا دابا هو طلع في 3 سنين في القضيه الاولى، شحال الوقت ضيع، دابا عاوتاني غيحلوا الثانيه. دونك السيد عنده مازال المشاكل ويدير الكليبات ويدير هذه سي ديجا كون جي بارلي افيك دي فرونسي اللي واصلين تيقول سي با بيان بور لوي، ولكن هو بون il veut lancer le truc وهذا مي tu vas partager le titre ديالو نتايا. انا ما تسمعش لا ميوزيك ديالو سوف كون جو سوي دون ان ليو بوبليك ولا ميوزيك تي لا بوا دونك انا سي بارفوا تنشطح على لي شونسون ديالهم تكون بواط، ما عنديش مشكل معاه بيرسونيل، سوف كو هما ديك النقافات ديك عندهم بيرسونيل معايا باسكو جي دي لا فيريتي اي جو سوي فيير وغنبقى نقول لا فيريتي وغنقول لا فيريتي. وتنظن انه خصو يتكونسونطرا على يتكمش وما يبانش وما يدير اوكان تروك ميديا ويتكونسونطرا على كيفاش يخرج، باسكو ملي تكون اونتر الايدي السلطات الفرنسيه الحبس د فرنسا المحامين المحكمه سي ستريسون، فين انت عندك الوقت تبقى تحنقز ودير الكليبات زعما مو برافو. دونك دابا انت با داكور انه جوستومون غادي يخرج زعما ان تيتر صافي، ولكني انا تنقول ان في كنتي انت هو الماناجر ديالو، كنتي ماناجر ديالو بيان سور ما يبانش نهائيا وبالمره وتكونسونطرا راه غدوز عند جوجمون. الناس تهضر عليك الصحافه الفرنسيه، مي الصحافه الفرنسيه هي اللي الواحد تيقرا دايوغ جادور ديك النقافات اللي تيبقاو يعايروا فينا حنايا باسكو دي لا فيريتي ولد بلادكم اي تو سا، قلت لهم سيروا عايروا لو ميك فيكارو اللي طحنوا سيتي لو بروميير اللي طحنوا، دونك ما تيقدروش يهضروا عليهم باسكو سي لي فرونسي. حنا افيك لو بروبليم عندنا دانفيريوريتي بارابور ا ليترونجي باسكو داك الزعار بلي زيو بلو ما يقدوش عليه يجيو انت بقى يطحنوا فيك انت. اور اون ا دي كو لا فيريتي اون ا رابورتي سكو لا بريس فرونسيز قالت، لا بريس فرونسيز قالت صراحه مؤقت غادي تخرج وتتبقى تمشي تبوانتي في الكوميساريه وتمشي وتجري. كان براك راجل هنايا وان ابيل بور سي زامي اللي فرعونا راسنا وي والله يفعلوها وطن هو خرج براءه، فينكم قبطوا الطياره مازال ما قبطوش الطياره وقبطوا الطياره وسيروا حيت هما فين بوستنا بقاو يديرونا في البيزنس اللي ديالهم وقطروا النيت دابا يلا باغي 2 زور انتم تما. انا كنتخيل دابا واحد ليماج جو نسي با، دابا تخيل معايا من بعد هادشي كامل تلاقى مع سعد المجرد في سواري كي غيكون داك لو كونتاكت انت وياه. لاقيت مع واحد اخر هضرت معاه ما عنديش مشكل، انا بس نهضر كاس سواريت، انا مادام لي سواريت نمشي مع دي زامي ان جروب دامي تبقى مع الجروب دامي، ملي تلقى دي جون تنديرو ما عنديش مشكل، الا هو عنده مشكل معايا انا تندير خدمتي. يعني داك ليسبري امريكان سي بون خدمه ما عنديش مشكل. انا لي كاميرا تندخل فيهم طول وعرض، من بعد التورناج تمشي تشرب معاهم درينك ما عنديش مشكل. وهو الا كان عنده مشكل معايا انا تندير خدمتي. واش انا كذبت عليه؟ واش انا جبت له المخدرات، جبت له البنات، جبت له الاغتصاب، طلعت له لو تروك، جبت له البوليس؟ نو، هادشي كله سي حقائق. البنت خرجت في الكولوار عريان وداروا عليها ازار وتتجري، هذه حقيقه تعطاتنا تكتبات في الصحافه، تكتبات حتى في الصباح كتبوها. مي انا منين قلتها باسكو سافيري كو جي ان بوفوار ميدياتيك سا ديرونجي بوكو دو جون، وانا جو نوبلي با كو جو كوني سعد افون. دونك حنا غادي نعينوا نشوفوا هاد لافير هادي فين غتوصل. مازال كان ابوك صالحا. لا عرفتي سيمو كيجبد لك هذوك الامثال المقاع الخابيه فهمتيني زعما داك الشيء. انا عارف علاش تنهضر وتنعرف العداله الفرنسيه وتنعرف السلطات الفرنسيه وتنعرف شنو هي الصراح المؤقت، تنعرف شنو هي البراءه، دونك ما تنهضرش هكا او بيف. Ça marche. Ok, donc là on passe le chantan, la matantan à Simo Ben Bachir. La matantan, non. C'est parti. Spécial chantan, la matantan, Simo Ben Bachir. غادي نعطيك دو بروبوزيسيون. خاص تعطيني وحده. يلا. فاس كازابلانكا. كازا. لي كاب ولا سلهام. سلهام. هوليود ولا بوليود؟ هوليود. مريم سعيد ولا ابتسام كتيبي؟ والله يا اخويا ما سالش هذه الثانيه اللي صحفيه ومنشطه في دوزام. ما سنعرفهاش. وكانت بدات هي ومريم سعيد في نفس البرنامج في 15 ans 15 talents. دونك مريم سعيد ولا ابتسام كتيبي؟ حتى وحده فيهم. فيستيفال دو مراكش ولا فيستيفال دو كان؟
هذا كان كونترا سي دي ولا فريلانس؟ فريلانس. قليل ومداوم كثير ومقطوع. قليل ومداوم. C'était le chantan Simo Ben Bachir. Merci beaucoup. شكرا. فرانشمون سيمو بن بشير كتكلم بواحد الصراحه، كتكلم باللي في قلبك على لسانك. اكزاكتومون. واش ما كتلقاش مشاكل؟ انا ما عنديش مشكل، سولوا هما اللي عندهم مشاكل. سي ساعتي ملي كتشوف كتقول مع راسي، كتقول مع راسك علاش انا علاش انايا عندي مشاكل، تنقول سي بون اللي عنده شي مشكل اللي يشوف سيمو بن بشير يعرف راسو بان الحياه زوينه. الوغ عثمان عرفتي انا البارح كنت جالسه في ان كافي، كنت مع دي زامي، عرفتي ملي قلت لهم راه سيمو بن بشير غيجي، هذا رجعوه لي هنايا. علاش؟ تيسولوني سولي على حمزه مون بيبي، قولي لي شنو تيدير، قولي لي، وتنقول لهم واخا انا غنقول ليه كلشي، واخا ما قلت ليه حتى شي حاجه. الوغ غادي نسولوا على حمزه مون بيبي واش كيعرفوا. سي فري بزاف ديال الناس يقولوا بان حمزه مون بيبي هو سيمو بن بشير، حيت كاين داك بيبي فهمتيني. حنا مغاربه الايماجيناسيون ديالنا كبيره كبر من البلانيت كامله، كل واحد يجبد ديك الايماجيناسيون ديالك ما عرفت فين وصلوا. نو اولا بعدا انا كلشي تيعرفني مثلا في الصباح، دونك هذا ملي تكون في الميريكان سي 9 دو ديفيرونس انتر لوس انجليس لوس انجليس كازا. الاخر البوست في دي زورير كو انا براسي جو تنعرف انا حمزه مون بيبي اترابي واحد النهار كتب لي ان بوست وقال لهم نتوما اللي فو كريتيكي وتتلقاو هذا فين هو سيمو باشي اللي دار لي زوسكار، علاش ما تقولوش برافو. جي تروفي سا سامباتيك، صيفط له ميساج قلت له شكرا وداك الشيء، ومن بعد قد ديك العلاقه ديالنا في تصيفط لي بوستي عليا دي تروك اي تو سا، مي بيرسونيلمون جو لو كوني با، ولكن تنقول له برافو برافو برافو. عجبني في شي وحدين جبد لهم بحال اللي قلتي انت ماشي الخابيه، جبد لهم هذا اللي من تحت الخابيه داك اللي صاوب لهم الرخام لتحت طيروا، وجبد لهم داك الشيء اللي مخبى لتحت. اي فوالا سي بابارازي. انا بور موا سي ان بابارازي ماروكان نيميرو 1، خرج على بزاف الناس باسكو قال لهم لا فيريتي اي سي سا سكيل فو فير. دونك انتم بغيتو ترجعوا بوبليك وبغيتو ترجعوا دي ستار، ايوا عري اللاص وجبد كل شيء. وحنا تنقولوا برافو لسيمو بن بشير. برافو لكم ليكيب، برافو بان مودرن، جادور لا فيو من عندكم هنا، جادور لو ستوديو اي بون كونتينياسيون الدراري. ميرسي بوكو سيمو بن بشير. اي دونك فوالا حتى حنا غادي نتبعوا كاع داكشي اللي كتقول، غنبقاو حنا متبعينك فهمتي. فضائح اخرى جايه. كاين شي دواصه جداد جديده بحال عطينا شي نوفون. غادي تشوف فضائح بحال فضائح وفضائح. شي حاجه هذا عالم الفن، هذا عالم الفن. غادي تشوف، خلي ديك شي يبقى سيربريز كم الناس يبقاو متبعين. سا مارش بون لي زامي. شكرا لكم بزاف، ميرسي بوكو ريم، شكرا خليل، ميرسي رضوان، ميرسي هاجر زبير اي توت لا تيم. حنا معكم اون بلاص جوستومون جوسكا 17h مع صوفيا تكون دابا. اي سي بارتي بور سرون. De 7h à midi, من 7 ل 12 c'est le Morning Energy avec Hotman.